اطره بالنص اللي يحكي على هانس فليك واللي يجيب طاري هانس فليك الا اطرنا بالنص. هسه عوفنا من الاداء والنتيجة واللعب والاستحواذ والتكتيك والمهاره، وعوفك من النتيجة 5. هسه عوفك من النتيجة، بعدين نرجع نسولف بالنتيجة. لك هذا هانس فليك اللي تحكي عليه انت البرشلوني، ولك هذا خلى عندك سمعه وخلى عندك شخصية. فاز على ملك دوري ابطال اوروبا، وفاز على اول نادي وافضل نادي باوروبا هو ريال مدريد بملعبه، فاز 4-0. وفازك على الباير اللي هي صارت عقدة برشلونة بكامل نجومها، زمن ميسي وزمن سواريز وزمن نيمار، الباير طقت برشلونة 8-2. يا اخي اجى فليك ورد ثار البرشلونة وفاز على الباير، خذ ثار برشلونة من الباير. يعني هذا المدرب لو يخسر ايش قد ما يخسر ما تجازونه، لان هو اللي خذ ثاركم واللي حط حد لريال مدريد وحط حد للباير. نكون واقعيين، هذا الشيء لازم ينقال. فانت 3 تعثرات على التوالي لبرشلونة، سقط المدرب. ولك انت البرشلوني الصدق ما يجي وياك زين وما يجي بعينك زين، ايش ما يسوالك زين والله العظيم ما تحمد الله والشكر. هانس فليك يا اخي ابوسه، لو انا من عندكم ابوسه والله ابوسه براسه.